علشان كده باقول لك ما تأهملش لو لقيت الحيوان بتاعك بينزّل مَيّة من بُقّه أو بالمصري كده بيريّل، لإن دي ممكن تكون علامة على كذا مرض كلّهم بصراحة أخطر من بعض، فاعمل حفظ الفيديو ده عشان هيفيدك. وتعالَ أمّا أقول لك إيه الأسباب اللي تخلّي الحيوان يعمل كده. أول حاجة عندنا إن هو ممكن يكون بالع حاجة واقفة في زوره، ممكن مثلًا عضمة أو شوكة أو حاجة زي كده واقفة في زوره مش قادر يبلع بسببها وبينزّل مَيّة من بُقّه. تاني مشكلة وهو إنه يكون عنده قُرح في الفم، فلمّا بييجي يبلع بيحس بوجع وبالتالي مش قادر يبلع وبينزّل المَيّة من بُقّه. والقُرح دي ممكن تكون في القطط بسبب فيروس اسمه فيروس الكاليسي، أو لو الحيوان سِنُّه كبير ممكن لا قدّر الله تكون مشكلة في الكلى. تالت مشكلة عندنا وهو ممكن يكون لا قدّر الله متسمم، والتسمم بيأثّر على الأعصاب اللي بيخلّيه يفرز المَيّة دي فبيفرزها كتير، وبيأثّر كمان على الأعصاب بتاعة البلع وبالتالي مش بيقدر يبلعها وبينزّلها من بُقّه.